هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنتناول كيفية تغيير بطارية لابتوب ديل P56F بخطوات واضحة وسهلة. إذا كنت تواجه مشاكل في أداء بطارية الجهاز، فقد حان الوقت لتغييرها. إليك الخطوات التي يمكنك اتباعها. التشخيص المجاني. قبل البدء في عملية استبدال البطارية، يفضل إجراء تشخيص مجاني لجهازك. يمكنك زيارة أقرب مركز صيانة معتمد أو استخدام أدوات التشخيص المتاحة عبر الإنترنت لتحديد ما إذا كانت البطارية هي السبب في المشكلة. التحضير للعملية. تأكد من أن لديك الأدوات المطلوبة، مثل مفك براغي مناسب، وقطعة قماش نظيفة، وقفازات لحماية يديك. كما يفضل أن تتأكد من أن لديك بطارية بديلة متوافقة مع نموذج ديل P56F. إيقاف تشغيل اللابتوب. قبل أي شيء، قم بإيقاف تشغيل الجهاز وفصل كابل الطاقة. تأكد من أن الجهاز غير متصل بأي مصدر طاقة. إزالة الغطاء الخلفي. استخدم المفك لفك البراغي الموجودة في الغطاء الخلفي للابتوب. يجب أن تكون حذرا أثناء إزالة الغطاء لتجنب تلف أي مكونات داخلية. فك البطارية القديمة. بعد إزالة الغطاء، ستجد البطارية مثبتة بمكانها. ابحث عن الأزرار أو المفاتيح التي تثبت البطارية في مكانها، واضغط عليها أو قم بفكها بحذر. تركيب البطارية الجديدة. بعد إزالة البطارية القديمة، قم بتركيب البطارية الجديدة بنفس الطريقة. تأكد من أنها مثبتة بإحكام وأنها متصلة بشكل صحيح. إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد الانتهاء من تثبيت البطارية، قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي للابتوب وثبت البراغي مرة أخرى. تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من كل شيء، قم بتشغيل اللابتوب وتحقق من أن البطارية تعمل بشكل صحيح. يمكنك الدخول إلى إعدادات النظام لمراقبة حالة البطارية. تقدير التكلفة. إذا لم تكن مرتاحا للقيام بهذه العملية بنفسك، يمكنك الاستعانة بخدمات مهنية. العديد من مراكز الصيانة تقدم خدمة الاستلام من المنزل، حيث يقومون بالتقاط الجهاز وإعادته بعد الإصلاح. تأكد من طلب تقدير التكلفة قبل الشروع في أي إصلاح. في النهاية، تأكد من العناية بجهازك من خلال إجراء صيانة دورية وتحديثات منتظمة لضمان أفضل أداء. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.